اعتذار للقدس. يا قدس عذرا، فالعروبة التي عرفتها بلا عرب، ومن تبقى ويحهم يقاتلون بعضهم لخدمة اليهود دونما سبب، لأنهم تفرقوا وأصبحت عروبتي بدون أم، ويلها وأب، لأنهم قد أصبحوا في كف أمريكا لعب. لقد تنافسوا في الرقص والغناء، لقد أعدوا ما استطاعوا من برامج الترفيه والتجميل والطرب. يا قدس عذرا، فالحلوب لا تتوب، وكم بمالها اللعوب قد دمرت شعوب، وأشعلت في أمتي حروب. حمالة الحطب فأينما تطير تسقط السعير، وحيثما تكون ينبح اللهب. مبروك المرامي، اليمن.